اسطى ما تخافش، انا مش مشغل هاكر ولا حاجه. تعال. ما جاتش. مش مشغل هاكر يا اسطى، ما تقلقش مني والله ما هاكر. هو انا بس بطف تفه كفر على الشاشه اقوم جرف على ايه. ايوه ما تضربش، بس اهم حاجه في الفيست عشان انت فشخت الفيست. تعال بريو. ايوه احتراف. قول لا يا اشترك في القناه، حط زر اللايك، ابوس ايدك فعل زر الجرس. سلام. استنى عشان بالله، انا ازاي يا كريمه فتحها لي. استنى ولا تعال لي. ادي هو بيجري في التلجة ده. ادي التلجة متخبطة ولا يابا احنا مش من اولها. متصل اهو، احنا مش من اولها. استنى كده اتاكد تاني، هي متصل. احنا مش من اول، انا لسه بادئين الرعب. ما تطلعش زرابيني عشان فيها. ايوه الحمد لله. هو انتوا ما تجوش غير بالعين الزرق. اصبر يا ابني عبي دمي، اصبر خلي عندك دم كده. انت مفيش خالص. تعال ده انت لتك سود ولا التلجة ما بتتحطش، التلجة بتتحط بعد سنة. تعال ده انت لتك سواد ونشادر. ما جاتش اطلع يا ابني. ايوه تعال، هي ده. ما حصلش حاجة. عاد احنا لسه في الاول. انت فاهم انا مش هخسر الروم. تعال مش هخسر الروم ده، انا شكلي هيبقى كلوت. تعال ولا فيها احنا بنلعب يا ابني وان شوت. ابعد اما عبي دمي. الواد شرقان على الكلاية. خراب مش كده يا ابني. تعال انت ليلتك خرا شبه ليلتي. ما جاتش فيها. الله سرعة حط تلج. بيضرب طلقتين. لا عمر استهدى بالله يا ابني، استهدى بالله بقى عمر. ايوه لف التلج كده. هو احنا لو ما احترفناش بالطريقه ديت يعني مش هنحترف. فاهمين انتوا ازاي؟ تعالى ده ما ماتش اخا. ده ما ماتش. ما جاتش الحمد لله. عدت على خير. تعالى يا ابن سماشة الطافة، ده انت التجاس. تعالى. ايوه انا شكلي هيبقى كلوت قدام الناس. ما جاتش. ادي نت معلق ولا ايه؟ اصبر يا ابني. ايوه اصبر يا حبيبي اصبر. اطلع لي. ما جاتش. ما بتجيش. لا الام راح فين الام انت يابا. ادي ايوه عبي دم. استنى مفيش دم. اصبر يا اسطى ما عنديش دم. اصبر خلي عندك طمش مش كده. تجلد يا فتى اللي ما حصلش حاجه، احنا لسه في الاول. عادي ده انت قلتك بقى. ده انت خرا. تعال هنا اهو. تعال نتحدى هنا اهو. نحط تلج. تعال هنا اهو نتحدى بعض هنا اهو. يلا خش هنا اهو. ولا اصبر يابا بقول لك تعالى نتحدى. انت على البضان. تعال ماشي اصبر بس اعبي لك دمي. ده انت هتشوفوا الشوتات وانشوتات. اصبر لي. ودي يا زلفه. ما جاتش. تعال ايه ما جاتش دلو. ابعد يلا. ماشي انا اعرف انا اعمل معاك. اصبر عليا. تعال مش هحلك، انا بضاني بعد في الحضيض. ده انا العب لك بسرعه الشيخ احمد. تعال تفاء اطلع لي. ايوه زي ما انت كده على وضعك. اتفرج يا ابني على السرعه. ايوه تعال اديله. انت طلعت منها. تلج الله تلج. ايوه تجلد يا فتى ان النعمه لا تدوم. ايوه احتراف. انت من هنا وراح مش هتشوف غير الاحتراف بس. انت من هنا وراح. تعال ده انت ليلتك خرا عطران. تعال اطلع لك القرف. ايوه ما بتجيش يا جدعان معانا. لازم انا افعل هاكر. ايوه التلجة ما اتخططش. التلجاية قلت التلجاية عمار بيضرب طلق. الام راح فين عبد ايه. الواحد ياخد نفسه الاول ونفسك. ايوه عادي.
تعالى. شنو هذا يا خرا؟ الواد راح فين؟ الواد راح فين؟ الواد جنبي. خراب الخراب، خراب الخراب. الحمد لله، الحمد لله الواحد بيلف تلج. ده احنا كان زماننا اتشمطنا طلقه جبهه جنه. ارجع يالا، ارجع يالا، ارجع يا ابني على اللي انت فين. ارجع يا ابني، انت مش في وعيك دلوقتي. اطلع لي، اطلع لي يا ابو شخه. ما جتش ما جتش ما جتش ما جتش. تعالى اطلع لي. ما جتش ما جتش. اطلع لي، اطلع لي. انا واقف لك اهو. لازم نعمل احتراف. لو ما احترفناش السنه دي مش هنحترف. هو انا بقول لك كده. ايوه ادي ما حصلش حاجه يا جدعان، احنا لسه في الاول. على الله تفهم. تعالى تتحداني هنا اهو. انا يا ابني انا دلوقتي رحت فعلت هاكر. انت هتشوف دلوقتي شغل هكرات. اطلع لي. ما جاتش ما جاتش. ايوه ما بتجيش ما بتجيش. عايزين نعمل اعتراف. تعال. الله حصل، الله حصل. ايوه تعالى. ده انا صباعي سخن على الشاشه. انا صباعي سخن. ده انت تعالى لي هنا. انت فاهم انا؟ تعال انت ده سادة ولا لا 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 ولا الواد جاي سخن. الواد جاي سخن. ده انت خرا خرا يا ولا ده فيها اهدى يا ابني، اهدى يا ابني. ارجع اللي انت فيه. بريميا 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 ويا الحمد لله. قفل على نفسه بتلج، قفل على نفسه عبي دم، عبي دم. الواد فشخ لي الفيست. يا كافر، يا مدمر 400 في 90. اصبر لفيت على الشاشه. ايوه تعال. اطلع لي. احترام يا اسطى. ما تخافش، انا مش مشغل هاكر ولا حاجه. تعال. ما جاتش ما جاتش. مش مشغل هاكر يا اسطى، ما تقلقش مني والله ما هاكر. هو انا بس بطف تفه كفر على الشاشه اقوم جاي رافع الايه. ايوه ما تضربش بس اهم حاجه في الفيست عشان انت فشخت الفيست. تعال. ايوه احتراف. قول لا يا في عايز مني عايز عايز تلج. خد انا بفهم برضه كلها في الاصابع. يلا روح هنا. طلعت منهم خبيث. عايز انت تاخد المنطقه ديت يا نجس، يا نجس. مش عايز مش. طيب ماشي هسيبها لك. خدها يا خولي، خدها بخراها. انا اروح لك في المنطقه اللي فيها الزو. روح بقى انت، روح هناك. عايز تاخد المنطقتين. هنلعب فين احنا؟ ايوه اشتغلنا بقى. استنى يا الشاب. الله ده انت هتشوف ساعة بلوس. بيونجا برينجا ما جاتش ما جاتش ما جاتش. الحمد لله الحمد لله. كل حاجه بالتراضي، كل حاجه بالتراضي، كل حاجه تلجاي تنجا. ابعد يا ابني عني، ابعد عنها. موت عبي دم عبي دم. لا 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 سيكا هانيكا. ما حصلش حاجه. سيكا هانيكا بابا ربيعه، سيكا هانيكا بابا ربيعه. الواد راح فين؟ تعال. ده انت خرا خرا. عمال اقول لك ليه تاخرك مش مصدقني. لا تعال. ايوه خد. احتراف احتراف. قولوا في الزلف. ما جاتش ما جاتش. تعال. انا هجيلك يا قاتل مقتول. يا قاتل. هو بص انا مضحي. ده انا جايب 5-4. ده ريمونتادا. هلا ريمونتادا. تعال. ما جاتش برضه. عايز يبكسني. خنازير ابعد يا خنزير. الولد عايزك. الحمد لله الحمد لله. عدت على خير عدت على خير. تعال. الواحد ربك هو الواحد. تعال. الدنيا حسن يا الحسين. الله. التالتة بقى. تلاتة شخ وده الواد حتاتها. مش هنتكلم كتير. كمل يا ابني. الواد عمل عليها رومنتادا. لا مش هينفع كده. تعالى. ده انت خرا. انا عمال اقول انت خرا. ده انت قلاليط طلالوت شادوف. انت هتشوف يا ابني مني مواهب الراوند ده. لازما نحترف عشان شكلها هيبقى كلوت قدام الرجاله اللي متابعانا على القناه. فانا مش هينفع. تعالى. ارجع يا ابني على اللي انت فيه. خليني اكسب. لو اقدر اتواصل معاه اقول له خليني اكسب. اوعى دي اللي اسمها اللفه الحلزونيه الثاقبه. دي اسمها اتشوتو ما ماتش. تعال يا شخه. وفاز دربكه بهذا الروم بكل جداره. اهم حاجه يا ابني قبل اي حاجه
اشترك في دين ام القناه عشان ما اعملش معاك حاجه، وهجيلك يا ابني في القناه وحط دين، والناس اللي بتحط ديسلايك هاخدها على الكونيا.